دكتور، الحق، عندنا ولاده. من الدكتور؟ غير انت الدكتور. ها، اي صح، انا الدكتور. دكتور، رحمه لاهلك، عندنا ولاده، بسرعه. عندكم ولاده، يلا تعال تعال تعال. دكتور، وخر، مو انا، مرتي دكتور. اي والله المرة تحبل، تعال صبك. اي بنيت العجيب يما. هاي شنو هاي؟ هاي شنو الكوسره؟ انت تعرف بالطب؟ لا والله ما اعرف. اذا ما تعرف بالطب بلا حكايه. ها دكتور، بشر. من الدكتور؟ غير انت دكتور. ها صحيح، انا دكتور. تفضل، هذا السن والرحايا مال المريض. دكتور، ترى مرتي حامل. ها حامل، يلا هسه ولدك واجي. دكتور، تولد مرتي مو اني. يلا يلا، راح تولد، ما بقى شيء، ينطونا 50. هات عيني، هاي 50. يلا عيوني، 25 اكراميه. هاك. 25 5. هات بعد امك. 50. ها دكتور، بشر، والله تعبنا. والله حبيبي نص العملية وطفلنا. اي حبايبي، بعد ما نفتح البطن ونكون قريبين على الطفل، فهنا لازم تخطون الخطوة التاليه. وينك عملية عنك؟ اقول لكم عيوني تردون.